السلام عليكم. كندير مع عادل الميلودي والجمهور ديال عادل الميلودي. انا الصديق داك الحباس، وانا انا حباس، ما كنحبسو لا كواري، ما كنحبسو عباد الله من الشانطي ما والو. ندوزي السجن اللي كيقولوا حباس، حبسنا حبسي شي ترامواي ما يدوش، حبسي شي برنامج ما يتقالش. ما عليناش، خلي هاد الهضرة ماشية خضرة. اسمع اخاي الميلودي، انت كتقول عادل عادل، انت هو عادل الميلودي ياك؟ ما عندي ما نقول، راك حسبتي ليا ما بقيتيش على برتك. انا الصديق ديال التوفيق، ياك قلتي التوفيق عنده جوج ديور وما خاصو حتى خير وما كيرضاش خويا مد يديه وعطاه لعباد الله، وخويا بنفسه عنده جوج ديور وعنده رزقه. علاش دابا كتقول بغاني نعطيه؟ وقال لك عطية غير صلاة الرحيم، واش عندك ما تعطي؟ والعطي الله. راك خويا انت ماشي على برزك، وانت الشمعة شاعله بلا وقيده. وملي كتقول زومي زومي، يلا نمشيو لسيدي علي نتبحروا، وسيدي علي فيه شي بحر، وقول يلا نمشيو لسيدي علي نتبخروا نتفوسخوا نذبحوا دوك الذبيحة ديال المصعودين اللي كديروا كاع نتوما المغنيين تم، من حاجب وستاتي وكاع شرانك كاع اللي بداك الميدان راه كيمشيو يتبخروا ويفوسخوا. والله يعاونكم على قوالبكم، وكون راجل مع عائلتك. اما انا راه ما بغيتنا، وديك المتجر ديالك بدلها، ما لاقى ما والو. انا كنقول لك عنده جمهور، اصبر الجمهور، وانت كتباري ها كتلصق، وانت مغني انت. ويلا نتبحروا في سيدي علي نعوموا وقول نتفسخوا. جات مع سيدي علي، حيت سيدي علي فيه غير الذبيح، فيه جلاله، فيه المصعودين المغنيين كاملين تم كيمشيو يديروا الذبيح ديالهم. نقول نتفسخوا ونتبحروا، لا مكلاس فيه شي بحر. واسمح لي ما تقلق علي، ولا بغيتيني رانا موجود، راني غنكون في تيفي عند عدويه. مرحبا، السلام عليكم. خويا ولد امي وبويا نحبو ونموت عليك، راه كاين هذاك السيد هذاك ما كيتسناش بنادم يدير معاه شي حاجة. هو اصلا السيد ما شنو خصو؟ السيد عنده جوج ديور، عنده دار كاريه ودار ديالو. السيد خدام على راسو من شحال هادي، هو معول على راسو. هذاك راجل وفوق الرجال، هذا هو الواقع. اجي واحد اخر ولا خاصك تشري لخوك دار، واخويا ما محتاج لا ليك ولا ليا ولا لتا واحد. خويا عنده الحمد لله وعنده فمو راضي وبدراعو. وانا داك السيد كنعشقو وكنحبو لانه خويا، وهذا كبرنا انا وياه، طلعنا بجوج معززين مكرمين. هذاك خويا الله يعمر ليه الدار وانا كنموت عليه، هذا هو الواقع. وبنادم راه كيهضر، راك عارف، ما عندنا ما نقول، كلشي ديال الله. مع خويا توفيق، لا خويا فهمتي، كاين شي واحد كيدابز مع خوه. اخويا هذاك راه ما خويا راه يلاه كان عندي في النهار الاخر ديال رمضان، جا عندي وكان نمشي عنده عادي. هذاك راه خويا وما عمره ما يكون عندي مع الخيل، ما عمر ما يكون عندي مع خوتي، ماشي هو خوتي كاملين، حيت حنا واحد الناس والدينا واحد الناس اللي هما ناس اللي هما اصلا كانوا مربين ومؤدبين، اللي هما والدينا. حنا علمونا باش نكونوا مزيانين الحمد لله، حنا وربي ميسرة معنا من كل شيء. فهمتيني؟ هذاك مول الجيل اللي كيهضروا عليه راه ما عندوش كرا، هذا كيدبر على راسو باش ما بغاو، كيدبر على راسو باش كيجيبها من فم السبع. هذاك الشيء اللي كيعجبني وما كيعول على حتى واحد. راه كاين خوتي كبار مني انا وما انت فيني بانوا عادل وما نعرف، ماشي على باس عليهم، ما عارفين واصلين، وما كيعولش عليهم، ما كيعول على حتى واحد، كيعول على راسو. انا نقول لك اللي كاين، هذاك خويا وكنعرفو.